إذا نظرت نظرة ليست بكاذبة، إذ يرفع الآل رأس الكلب فارتفع، قالت أرى رجلا في كف كتف، أو يخصف النعل له في آية صنعا. فكذبوها بما قالت فصبحهم ذو آل حسان يزجي الموت والشرعا. فاستنزلوا أهل جو من منازلهم، وهدموا شاخص البنيان فاتضعا. زرقاء اليمامة وهي عنز من قبيلة جديس، وخلقت في بلد يقال لها جو. وعرفت زرقاء اليمامة بقوة بصرها اللي كان يوصل لمدة 3 أيام. وكانت زرقاء اليمامة بتساعد قبيلتها بإنها في الحروب، فلما تكون في أي حرب كانت هي تترصد للأعداء، وكانت تشوفهم فتروح وتنذر قومها، فقومها يظفروا بالأعداء ويربحوا بالحرب. وأصلا زرقاء اليمامة كانت تقول لقبيلتها بأنه كيف يروحوا ويقاتلوا الأعداء على حسب الإشي اللي شافته من عدد الأعداء ومن ترتيب الجيش، فيتروحوا تنذر قومها أو قبيلتها وتقول لهم الطريقة اللي المفروض فيها إنهم يستعدوا. طبعا زي ما ذكرنا بالبداية إنه زرقاء اليمامة كانت تسكن ببلد يقال لها جو. طبعا اليوم مدينة جو هي واحة من واحات المملكة العربية السعودية، وقاعدتها تقع في مدينة الرياض. وكان في مدينة جو في هذاك الوقت أي قبيلتين، هدول قبيلتين هن تصم وجديس. وطبعا قصة زرقاء اليمامة بتبدأ من ظلم الملك تصم وهو عمليق. وكان الملك أو كان عنده أمر لبني جديس بأنه كل واحد بده يتزوج من أي مرة، قبل ما يتزوجها لازم هاي المرة تمرق على الملك قبل ما تروح تزوجها. وظل هذا الظلم مستمر في بني جديس حتى قامت حادثة مع امرأة يقال لها عفيرة بنت خفار. عفيرة كانت رح تتزوج أحد شباب قبيلتها، ولكن الملك أخذها على بناء أنه يفوت عليها، فصارت تستنجد بقومها. عفيرة كان عندها أخ، وأخوها كان اسمه الأسود بن غفار. أخوها لما سمع استنجادها هب مع قومه لعند الملك على بناء أنه ينقذ أخته في الجاهلية. طبعا كانت الخطة عشان يقتلوا الملك هي كالآتي. طبعا كانت الخطة أنهم يجهزوا أكل للملك. وطبعا كانت الخطة أنه بعد ما يجهزوا الأكل يقتلوا الملك ويقتلوا أتباعه. وفعلا اجى الملك واجوا اتباعه واكلوا من اكل القبيلة واكلوا من الزاد وشربوا المي وشربوا الخمر، وبعدها غدر فيهن القوم وقتلوا الملك وقتلوا كل اتباعه بدون اي استثناء. طبعا من قوة القتل اللي صارت بهذاك الوقت ما نجاش اي شخص من اتباع الملك، حتى الملك انقتل واتباعه كلهم الا شخص واحد، وهذا الشخص يقال له رباح. رباح هاد راح على اليمن، وباليمن كان في ملك اسمه حسان بن تبع. حسان كان صديق الملك اللي انقتل، بس اللهم كان في مشكلة صغيرة. رباح حذر الملك من اليمامة وقال له عن قوة بصرها وحدته. طبعا حسان بن نفاع يلي هو وزير الملك حط خطة، وهي الخطة كانت علشان يخدعوا زرقاء اليمامة وقومها. فالخطة كانت انه امر رجاله او رجال القوم تبعونه بانهم يروحوا يقطعوا الشجر ويتخبوا ورا الشجر. طبعا هاي الخطة تم تنفيذها في الليل. فاجا رياح يلي هو احد رجال الملك قال له انه بصر زرقاء اليمامة بيكون اقوى واشد احد في الليل من الصبح. طبعا بلشت تنفيذ الخطة. فاجت هون زرقاء اليمامة شافتهم، وشافت انه الشجر عم بتقدم اكتر، عم بمشي، وهذا اشي مش طبيعي. فراحت وقالت لقومها يا آل جديس لقد ذهبت اليكم الاشجار واتتكم اوائل خيل حمير وهو جيش الخصوم. طبعا القوم سخروا من زرقاء اليمامة انه كيف يعني الشجر عم بمشي لانه اشي مش طبيعي. فبلشوا يتمسخروا عليها الى ان اجوا الشجر مرة واحدة وكان جيش عظيم، وتغلب الجيش على قبيلة جديس. طبعا بعد ما فات الجيش وبلش يقتل بأهل القبيلة قدروا انه يمسكوا زرقاء اليمامة. وسألها ملك الخصوم ماذا رأيتي؟ فقالت له رأيت الشجر وراءه بشر. فلما الملك سمع الاشي اللي قالت له اياه زرقاء اليمامة قلعلها عيونها. طبعا قلعلها عيونها بسبب حدة بصرها، وكان انه عشان يتجنب هو وجنوده خطرها او خطر بصرها.
وهون أمر الملك إنه أو أمر جنوده إنهم يصلبوا زرقاء اليمامة على باب المدينة، على باب المدينة. ومن هذاك اليوم سميت مدينة جو بزرقاء اليمامة. ومن أشهر القصص لزرقاء اليمامة هو إنه في أحد الأيام مرق سرب من القطع، والقطع هو الحمام، فاطلعت عليه زرقاء اليمامة وعدته، صارت تعد بالحمام في لحظة قصيرة وقالت: يا ليت ذا القطع معنا ومثل النصف معه، ألا قطاط أهلنا إذا لنا قطاط 100. فهون أهل مدينة جو لما سمعوا الأبيات اللي قالتها زرقاء اليمامة صاروا يطلعوا على الحمام لحد ما الحمام نزل على بركة مي وصاروا يشربوا منها، فصاروا قوم يعدوا بالحمام، فطلع لهم إنهم 66 حمامة، ونصف عدد الحمام هو 33. فلما يجمعوهم وأضافوا للمجموع حمامة واحدة كان مجموع الحمام كلياته هو 100 حمامة، زي ما ذكرت زرقاء اليمامة في شعرها. وأصلا هاي القصة اجت من قصيدة النابغة الذبياني، وقال فيها: أحكم كحكم فتاة الحي إذ نظرت إلى حمام شراع ورد الثمد، يحفه جانبا نيقا وتتبعه مثل الزجاجة لم تكحل من الرمد، فاحسبوه فألفوه كما حسبت 99 لم تنقص ولم تزد، فكملت 100 فيها حمامتها وأسرعت حسبة في ذلك العدد. ومن أشهر أبيات زرقاء اليمامة هو بتقول فيه: خذوا حذركم يا قوم ينفعكم، فليس ما قد أرى بالأمس يحتقر، إني أرى شجرا من خلفها بشر، وكيف تجتمع الأشجار والبشر، خذوا طوائفكم من قبل داهية، من الأمور التي تخشى وتنتظر، ثوروا بأجمعكم في وجه أولهم، فإن ذلك منكم فاعلموا ظفروا، وانهضوا القوم بعض الليل إذ رقدوا، ولا تخافوا لهم حربا وإن كثروا. وقال أبو الطيب المتنبي في زرقاء اليمامة: وأبصر من زرقاء جو لأنني إذا نظرت عيناي سواهما. وأيضا قال الأشعى في زرقاء اليمامة: إذا نظرت نظرة ليست بكاذبة، إذ يرفع الآل رأس الكلب فارتفعا، قالت: أرى رجلا في كفه كتف، أو يخصف النعل له في آية صنعا، فكذبوها بما قالت فصبحهم ذو آل حسان يسجي الموت والشرعا، فاستنزلوا أهل جو من منازلهم وهدموا شاخص البنيان فاتضعا. طيب بس وهون بتكون وصلت أو وصلنا لخاتمة الفيديو. هاي هي قصة زرقاء اليمامة مع أبياتها، وإن شاء الله إنه التقديم بهذا الفيديو وجودته تكون أفضل من الفيديو اللي مرق، وأكون قدرت إني وصلت القصة بشكل أوضح وأحلى وأمتع من القصة اللي مرقت. وبس لو وصلنا لنهاية الفيديو، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.